قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال تبارك وتعالى فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وقال تبارك وتعالى فكلوا منها وأطعموا القاني والمضطر إلى آخر الآية. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلها لحومها وجلودها وجلالها ولا يؤتي في ززارتها شيئا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وأتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من ذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين خصوصا منهم الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وآل التابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربي لا تذرني
الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد আমরা সকলে আমরা সহযোগিতা করি পাশাপাশি আমরা সকলে মনে মনে প্রত্যেকে সূরা ফাতিহা সূরা ইখলাস এবং পুরস্কার করতে থাকি সূরা ফাতিহার উদ্দেশ্যে আমার শেষে আমরা দোয়া করব সকলে এবং দোয়া দিতে এখানে জানাজা আছে আমরা কাটার উত্তরে এবং শৃঙ্খলাভাবে বসে থাকবো এই অবস্থায় ভাইয়ের সামনে আসবে এবং এই অবস্থায় আমরা ইনশাআল্লাহ জানাজা করিব ইনশাআল্লাহ ওই তো নানার মুখে কি জানে